يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا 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 مرحبا يا سلام وضيوف سوار. يا مرحبا يا سلام.
صاحبي يا طرخ مجعل حبك يقول
وراك علقت ثوبك وانت منت معزوم يا راعي البدلة اللي ضايع زرارة خلوها زرعتها برة حمراء وجزة طالع دوم زرعتها برة حمراء وجزة طالع دوم وانت سبب زرعها ما جات بثمارها وانت سبب زرعتها برة حمراء لا يسرق العين نوم خايف جمال الرحل تطحنك بزوارها الشر ما له مدى والعافية ما تدوم يا راعي البندق اللي مخلف عيارها يا الشر ما له مدى والعافية ما حلوة انت تبيع العمر في الوقت ولا تسوم كم ثورة الموتى من روس ثوارة كم عز الله اني عطيتك علم زين محزوم لكن عينك تغمض ما تبين نارها لكن عينك علم زين محزوم ما تبين نارها المشكلة يا الرياح كان ولدت بتوم
ما غار واحد وبال شهن عنب ودارة انت تتابع لك هدف لكن منها محروم لا تقصر الرجل لين يتم مشوارها خلوها خلوها زيد العضالة محمد السراني حمدان العصيمي وصلع الطياني يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا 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 لا لا عرب عيا الهيلة ركون المجد والرموز الفاخرة سلام يا قوم لكم واجب وقدر ومنزله سلام يا قوم لكم واجب وقدر ومنزله يا قوم لكم نشوف براق الحياة ورعود الزلزال نشوف براق الحياة ورعود الزلزال حلوة تحية سهوم المنايا جاتكم سر وجاهر تحية سهوم المنايا جاتكم سر وجاهر يا مرحبا والطيب العين ما تطرب على شوف الديار الممحلة عاداتنا نقدم ولو قدامنا الموت الحمر يا زيد لو نذبحك ونكفنك وش المشكلة يا زيد لو نذبحك ونكفنك وش المشكلة
لابد ما يعمر لك الله رحمة مستعجلة يا وصل ابن مشهور انا خابرك قلبك من حجر لكن انت رجلك بشيء ما انت قادر تفعله يمكن تصرف كالبشر ولا تصرف البشر لكني ما تقدر تصرف السهم المرسلة أكرمكم الله بالعبر لكني وين المعتبر يا مسورين الحنظلة بالورد تبقى حنظلة بغيت اسوي فيك طيب ما ما تستاهله بغيت اسوي فيك طيب ما تستاهله انا تراني صاحبك وحزامني شهر انت بغصن الحنظلة حطيت لك بصمة واثر مسجل اسمك في علو والغصن ولا بأسفله
وانت رصيدك ما تضوي بحمامة محجلة وانت رصيدك ما تضوي بحمامة محجلة ولك يا بنت وانت رصيدك ما تضوي بحمامة محجلة ولك يا بنت واللي يعشق الاولى يبقى زبون الاولى والله انت لو حاولت تبعد رجعتك السلسلة يا وصل طبعك طبع مصري وانت ما انت من مصر الله واعلم لو معك ابوك يمكن تزعله الان رباعية مع الشاعر سلطان الرياحي مع الشاعر تركي 2000 والشاعر سعود الكريزي مع شاعر حامد القارحي يا ليلى لا يا لا لا يا ليلى عن ضيوف
يا سعود الكريزي غبت والوقت طال والعرب صوبكم ترسل منادي بها يدخلك شك منا وانت واف الخصال المعاني علامك حست ترتيبا الو
قبلنا ربعك الهذلان يا ابن الحلال زوجوها بعد يبسة عراقبها اسمعوا ما يقوله يا كرام الزبالة الرياح تمدري وش اسوي بها ما يصف نظرها غيرك احلى الدلال اسمحوا لي ترى ما انتم خطاطبها ما تذكر عليك أخطيت يا ابن الحلال فسروا كلمة تركية غني بها مسموع في كل حال والرجال استفدنا من تجاربها في عيونك تشوف البشت مثل العقالة أكرهتك الثياب اللي تصلي بها المسالم والشباب القتالة لا تسوي علوم من تضاربها وانت قلبك يظن الذيب مثل الخيال كل دار تجيها ياكلك ذيبها
والله وانت ممتاز بس انك سريع انفعال نذبح النار وتلاحق مشاهبها الرباعية القادمة ستكون مع الشعراء عبد الله الغامدي وسعود الهديلي مع صقر سليم وراضي بن عتكان يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا عاش شيخ مجلس في دواوين الملوك عاش شيخ مجلس مزل ظهور السواني وراسه قدها Ha!
يخليك يا الغامدي لامك وابوك انت تمزح للعرب والعرب من جدها انت تمزح للعرب والعرب ظنيني وك وانت بان لك قصور ما نرضاها الدهاء انت يا راضي علامك ترسع فشبوك ما بلشنا كل قوه نجهز ضدها وانت لو شفت القديم ترى وش حدها وانت لو شفت القديم ترى وش حدها وانت لو شفت وانت لو شفت القديم ترى وش حدها وانت لو شفت القديم ترى وش حدها انت راسك شاش بالحيل وجمالك بروك انت راسك شاش بالحيل وجمالك يا عساها بعد مده ما تاكل بدها لا تضيع هجوت سليم الأول نص باوك أطلق حجاجك وعش الضيوف وغدها هلا شاش راسي وانت ورطان واللي ورطوك شاش راسي وانت ورطان واللي ورطوك
الزيارة القادمة ستكون مع سمو الأمير متعب بن ثنيان آل سعود والشاعر طريخم الرياحي. على يا مرحبا ترحي بتن ترضي جميع الناس. تحية من لبيب القلب فولها وتاليها. طيب واحد في هالزمن من حاس وهذه حالة الدنيا كفينا من بلاويا. نقول الكلب قا وانت الامير وتكسب النماس علوم المرجلة يا ابو محمد وانت راعيها. وانا خبرك ترمي ما انت بتخطيها. انا بنشدك عن بنت تشاوي الذهب والماس وتعالى الوقت يا رجال حاميها حراميها. داخل مسلم مع كافر وكل صار به وسواس ويلا كبرت عليها كل واحد قام يرميها. خلوها هذه بنت جميلة والجميلة دونها حراس حسيبتك يا راعي العلوم البيض تحميها. Thank you.
ليا صبت من جون الصيف ما يبغى لها عساس تشد البدو واللي تجد البدوان يكفيها علوم يا وشيع العرف قام يشيب من هالراس عشان لي سهل اولها يسهل لك تواليها وكلنا صار في حساس واهلها كالدير ما عاد نعرف وش حاويها يلا جبنا تعرف ألا يا صاحب الراية القوي ما للدروب قياس وهذه مشكلة مستعصية وزريت أوديها شكرا سمو الامير متعب بن ثنيان ال سعود باسم جمهور الشعر والشعراء على مشاركتكم. المحاوره القادمه ستكون بين الشاعر فهد السبيعي وفرحان القعياني مع حمود الهذيلي وبين اسمين. اسمع اسمع يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا سمو أميرنا الغالي عسى أيامك طويلة موقفك معنا يزودنا حماس ومعنوية خلوهم الأمير ابن الملوك اللي مواقفهم ثقيلة احكم وضل على حجاز وثبت ونجد العذية اسمحوا لي يا الأميرة قول لي كلمة جميلة السمي آخر زمان نيته 20 نية اسمحوا لي يا الأميرة قول لي كلمة جميلة
أهل أمير يا حذر صارت قبايلنا قبيلة كلنا من شعب واحد في الديانة والهوية يا سبعي كان عينك شافت بروق المخيلة حزب داعش تالي الأيام سواله قضية حزب داعش تالي الأيام سواله قضية يا سبعي كان أنت لو أنك ثم الله وبالبيوت اللي ويلي لها كان يعطونك على بعض العمل يمكن هدية يا صاحبي دايم على الطرقه دليله وانت حذر لا تفكر في علوم الجاهليه خلوه البيوت اللي تظلك كل لي يوم وكل ليله قبلها مقلع كيف الديرة مثل مقلع طنية خلوها الرباعية القادمة ستكون بين الشعراء ملف المورقي وعبد الكريم الشيباني مع صقر سليم والشاعر فالح سبيعي ننوه أنه سيكون بعدها موال بين الشاعر مستور العصيمي وتركي الميزاني وحمدان العصيمي سلطان تركي يا لا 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 يا لا لا يا لا لا كل واقف على ميعاد السلام الوفي خير الكلام
عيد الرجال عظام سوقها سوق ولا قتادها يطلع النور ويزيح الظلام لا تسيد لجتك سيادة لا تولد مضاريع الكلام المعاني لها نقدها لا تولد مضاريع الكلام المعاني لها نقدها لا تولد مضاريع الكلام عزوة تشبيع علينا المقام ما حد يجهل فعول أجدادها معك بندق وفي وسطك حزام ما يري بندق كي ضاع زناده تكدحس بيع والدنيا حطام وانت من جورها لبعادها خلوها قصة ألف المبو عشرين عام إن قصها سعد ما زادها تقدح سبيع ويطير الحمام وانت لا تقرب من زنادها ما طلع ورد في عود الثيمام ما طلع ورد من عود الثيمام عدها لا تضيع عدادها عدها لا تضيع عدادها ما طلع ورد في عود
ما يلام سبعي ما يلام سابقه ما تجاوز ماداها كيف يا شيخ حللت الحرام كل فتوى عرف سنادها انت تجحد معارف الكرام فزعتي ما يضيع سنادها للابداع عوده مع سمو الامير متعب وشاعر مستر عصيمي مستور خبرني وقل لي بالأخبار مستور خبرني مستور خبرني وقل لي بالأخبار مستور خبرني وانت راجل غالي وحنا عليك اعوان وانت راجل غالي وانت راجل غالي وحنا عليك اعوان وانت راجل غالي مستور خبرني وقل لي بالاخبار مستور خبرني وانت راجل غالي وحنا عليك اعوان وانت راجل غالي مستور خبرني ليتك تعلمني على بعض الأسرار ليتك تعلمني ريال بريالي على مر الأزمان ريال بريالي يا مر عذرني تبع الطير هطار يا مر عذرني المر والحال على قلب ولسان المر والحال في وقتنا التالي وتغيير الأبدان في وقتنا التالي وتغيير الأبدان
الوقت مرهقني مع فلان وفلان، الوقت مرهقني والعلم يبرالي وفى الأرض شيطان، والعلم يبرالي والعلم يبرالي وفى الأرض شيطان، والعلم يبرالي الشاعر الجني مع قلب ولسان، الشاعر الجني يا صاحب الغالي ترى الوقت خوان، يا صاحب الغالي يا صاحب الغالي ترى الوقت خوان، يا صاحب الغالي الشاعر الجني يا ميرا صدقني ولا لي بالمحتار، يا ميرا صدقني علم على بالي مع حقوق الإنسان، علم على بالي يا طيب الفالي مع الوقت عوان، يا طيب الفالي أليتك تصارحني يا أبو قلب جبار، ليتك تصارحني الوقت ميالي على فلان وفلان، الوقت ميالي والوقت ميالي على فلان وفلان، الوقت ميالي ليتك تصارحني طريخ معلمني وقال الفلك دار، طريخ معلمني وانت من رجالي على دور الأزمان، وانت من رجالي وانت من رجالي على دور الأزمان، ليتك تسامحني لو أعطيك دولار، ليتك تسامحني وميل عقالي وغني بالألحان، وميل عقالي خلوها يا الربع ضاري بعود أغنينا. ألف شكر لصاحب السمو متعب والمرة اللي جو والشيوخ والشعراء زملانا وضيوفنا وربعنا اللي هو معنا، والله أن العظيم أن وقفهم معنا أن دين علينا،
والله يبيض وجهكم تصبحون على خير.